اسمعني بارك الله بيك، هذا جوابك. قوم اقعد تلقاها، اريد لطمه بحرقه صدر، رد وياي رد. قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها. اسمع صوت زينب صاح، قوم اقعد تلقاني، قوم اقعد تلقاها. نسمع صوت زينب صاح، قوم اقعد تلقاها. عليها الصخر والنونة، قوم اقعد تلقاها. نسمع صوت زينب صاح، قوم اقعد تلقاها. عليها الصخر والنونة، قوم اقعد تلقاها. اخوك حسين بن طفطاح، قوم اقعد تلقاها. اخوك حسين بن طفطاح، قوم اقعد تلقاها. بيمن تقوم خله يرفرف الواها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها. نسمع صوت زينب صاح، قوم اقعد تلقاني، قوم اقعد تلقاها. يا عباس طاح حسين، قوم اقعد تلقاها. اخوك بعاسة الجفين، قوم اقعد تلقاها. يا عباس طاح حسين، قوم اقعد تلقاها. اخوك بعاسة الجفين، قوم اقعد تلقاها. اي صاحة وجاجي في الجوين، قوم اقعد تلقاها. اي صاحة وجاجي في الجوين، قوم اقعد تلقاها. وصف الشمر يا عباس زدناها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها. نسمع صوت زينب صاح، قوم اقعد تلقاني، قوم اقعد تلقاها. زينب جاية من الشام، قوم اقعد تلقاها. سبايا وياها والايتام، قوم اقعد تلقاها. زينب جاية من الشام، قوم اقعد تلقاها. سبايا وياها والايتام، قوم اقعد تلقاها. عافت بالطوف وغزلان، قوم اقعد تلقاها. عافت بالطوف وغزلان، قوم اقعد تلقاها. يدور ما عرفنا وين منواها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها. نسمع صوت زينب صاح، قوم اقعد تلقاني، قوم اقعد تلقاها. اجت بنت فاطمة وحيدر، قوم اقعد تلقاها. مضيع قبور والدور، قوم اقعد تلقاها. اجت بنت فاطمة وحيدر، قوم اقعد تلقاها. مضيع قبور والدور، قوم اقعد تلقاها. اجا سامو علي الاكبر، قوم اقعد تلقاها. اجا سامو علي الاكبر، قوم اقعد تلقاها. شباب وبنت شف حسين دفناها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها. نسمع صوت زينب صاح، قوم اقعد تلقاني، قوم اقعد تلقاها. يا عباس جت انصار، قوم اقعد تلقاها. تعنت حضريتك زوار، قوم اقعد تلقاها. يا عباس جت انصار، قوم اقعد تلقاها. تعنت حضريتك زوار، قوم اقعد تلقاها. على كل ضلع والبسمار، قوم اقعد تلقاها. على كل ضلع والبسمار، قوم اقعد تلقاها. تريد تشيل همها. البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر، حيدر هاجر. قوم اقعد تلقاها، قوم اقعد تلقاها. نسمع صوت زينب صاح، قوم اقعد تلقاني، قوم اقعد تلقاها. بصوت الخادم أبو منتظر الساعدي، كلمات الشاعر المبدع تحسين العقيلي، الهندسة الصوتية والتوزيع السيد حسين الزرقاني، الإشراف العام علاء الدين حسن. تم التسجيل في مؤسسة الغدير الإسلامية بغداد، الشرطة الرابعة، موبايل 07814 353 443. هذا ونسألكم الدعاء.